السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد. الا كنتو شفتوا الفيديو اللي قبل من هذا كنا خدمنا على لي سالوتاسيون بالفرنسيه، كيفاش كنسلموا السلام عليكم، صباح الخير، مساء الخير، كيفاش كنقولوها. دابا سي ان نيفو اللي هو بلوز افونسي على هذيك لا فيديو. علاش؟ حيت غناخذوا واحد لا كونفرساسيون اللي هي تقريبا مغربيه بروح مغربيه ونحاولوا نديروها بالفرنسيه. دونك بالمغربيه بطبيعه الحال كنقولوا صباح الخير، مساء الخير، والسلام عليكم. هاد لي 3 اكسبرسيون، هاد 3 العبارات ترجمناهم ب بونجور و بونسوار، وقلنا فاش كنكونوا في واحد لو كونتكست اللي هو انفورميل، يعني كتهضر مع صحابك، مع لا فامي، مع الناس اللي قراب ليك، كنقدروا نقولوا سالو، وغنزيدوا هاد المره كوكو حتى هي. كي كتعرفوا كوكو ولينا كنكتبوها في لي ميساج سور فيسبوك، في واتساب، في لي ريزو سوسيو، ولينا كنكتبوا دي مو ابريجي، هما كلمات مختصره ولا دي زابريفياسيون، حيت ما كيكونش فينا اللي يكتب بزاف. دونك الا بغينا نسلموا على شي واحد قلناها بونجور، بونسوار، سالو و كوكو. ندوزو ليكسبرسيون الثانيه اللي كنقولوها حنا كمغاربه. يلا كتقول شي واحد السلام عليكم، كتبعها اش خبارك، لاباس عليك، الفاميله، مالين الدار، كلشي بخير. هادو هما العبارات ديالنا كمغاربه. دونك غادي نشوفوا ليكيفالون ديالهم بالفرنسيه. الوغ الاحتمال الاول اللي غادي يكون الا كنا سولنا على لا فامي و لي زونفون تاع الشخص اللي كنهضروا معاه، كنقولوا ليه كومون فاتو، تو فا بيان، تا فامي تي زونفون فون بيان. دونك كومون فاتو يا اش خبارك، تو فا بيان لاباس عليك، تا فامي تي زونفون الفاميله ديالك ولادك لاباس عليهم. داكوغ، دابا نفترضوا هاد السيد اللي كاين قدامك راجل بغيتي تسولو على مرتو، كتقول ليه تا فام elle va bien، ولا بلاص ديك تا فام تقدر تقول ليه ton épouse elle va bien، ولا كنقدروا نقولوا va-t-elle bien. ديك elle va bien كنديروا لها l'inversion du sujet بشويه علينا الا ما فهمتوش هاد الفكره هادي. المهم من بعد يقدر غادي تداركوها. بون كنقولوا va-t-elle bien. donc ta femme va-t-elle bien، ton épouse va-t-elle bien. دابا غنفترضوا انه السيده اللي قدامك كتهضر معها مرا. في هاد الحاله كتقول لها ton époux va bien، راجلك لاباس عليه. ولا ديك فا بيان عاوتاني كنديروا لها نفس الطريقه اللي قلنا قبيله ديال ال فا بيان كتولي فاتيل بيان. دابا فاش كيكون عندنا لو سوجي اللي هو ماسكولين مذكر كنقولوا فاتيل بيان، il ماشي elle. d'accord، donc elle pour le féminin، il pour le masculin. باش نزيدكم يعني فوكابولير اكثر وكلمات اكثر ومواقف اكثر اللي غادي تقدروا تصادفكم فاش كيكون مثلا الواحد بغى يسول على الوالدين او الاخوه ديال السيد او السيده اللي قدامه. اش كنقولوا ليه تي بارون تي فرير اي سور فون بيان، هادي والديك خوتك وخواتاتك لاباس عليهم. سينو بغيتي تسول مثلا على الأصدقاء مثلا غادي تقول تي زامي فون بيان، ولا أصدقاء العمل ولا اللي كيقراو معاك في ليكول ولا شي حاجة كتقول ليه تي كوليغ فون بيان. دونك هادو هما الكلمات اللي تقدر تحتاجهم. تي بارون، تي فرير، تي سور، تي زامي، تي كوليغ، تا فام، طون ايبوز، طون ايبو، تي في مثلا، ولا تي فيس بناتك ولادك. هادو هما الكلمات اللي غتحتاج غالبا في هاد لا كونفرساسيون. دابا غادي ندوزو الاجوبه الممكنه. الواحد سولك قال لك لاباس عليك، اش خبارك؟ حنا كمغاربه الجواب الاول اللي كنقولوه هو بخير، الحمد لله. بالفرنسيه غادي تقول ليه سافا بيان، هي لاباس. ديو ميرسي هي الحمد لله. ديو ميرسي و ديو اللي هو الله ديما كنكتبوها في الفرنسيه دي ماجيسكول. كاين مثلا اللي غادي يجاوب في هذه الحاله ماشي بخير، ماشي هو هذاك، ما مرتاحش. المعنى ديال الجواب ديالو انه في حاله سيئه. الجواب ديالو في هذه الحاله
ولا ديالك انت الا كنتي انت اللي غادي تجاوب هو كالتالي. يقدر تقول لي انا ماشي تال تما ياك بالفرنسيه، يعني هاد الايام ماشي هو هذاك. je ne vais pas bien ces jours-ci، هاد الايام راني ماشي هو هذاك. je ne me sens pas bien du tout، ما كنحسش براسي مزيان نهائيا، هي je ne me sens pas bien du tout. ولا تقدر تجاوبو تقول ليه عندي شي مشاكل، دونك غادي تقدر تقول ليه جي دي بروبليم. داكوغ، دونك هادو كنعطيكم انا غير امثله اللي تقدروا تجاوبوا بهم. دابا فاش انت كتبغي تقول شي واحد اش كتعاود، اش كدير هاد الايام، بالفرنسيه كتقول ليه qu'est-ce que tu racontes، اش كتعاود. que fais-tu de beau، اش كدير زعما شي حاجه زوينه كديرها، شنو هي؟ ماشي ما كنترجموهاش حرفيا المعنى ديالها اشنو كدير، ولكن كنقولوا فريمون que fais-tu de beau، زعما كنفترضوا ان الحاجه اللي كديرها زوينه. كوا د نوف، اشنو هو الجديد، اشنو الجديد ديالك. عادة ما كنبغيش نكون سلبية، ولكن كاينين الناس اللي غيجاوبوا هذا الجواب غيقول لك عادي ما كاينش حتى جديد، غير الخدمة غير القراية. دونك نشوفوا كيفاش غادي هذا الجواب غادي نقولوه بالفرنسية. الجواب ديالو غادي يكون rien de spécial la routine، حتى حاجة مهمة في حياتي ما كاينش شي حاجة سبيسيال غير الروتين اللي كنديرو البارح وكنديروه نعاودو اليوم. دونك هذا الجواب الاول يقدر يقول لك الخدمه. الخدمه هي لو طرافاي، ولكن بين الصحاب كنقولوا لو بولو. داكوغ، وكاين اللي غايقول لك القرايه لي زيتود. صافي، سولك سولتيه جاوبك جاوبتيه، من بعد كتقول ليه بسلامه سلم على العائله، ولا هو كيقول لك هاد العباره. غنشوفوا بالفرنسيه كيفاش غايقولها. اول حاجه او ريفوار، او ريفوار هي بسلامه، الى اللقاء. سالو تا فامي دو ما بار، سلم على فاميلتك من طرفي. ما عرفت واش قلتها مقاده ولا لا. باس لو بونجور ا توت لا فامي، سلم على الفاميله كامله. دونك هاد العبارات غادي تعرفوا توظفوهم نتوما بطريقتكم وكي بغيتو تقولوا. داكوغ، نقدروا نقولوا باس لو سالو مون سالو ا توت لا فامي مثلا. الطرف الاخر غادي يبغي يقول ليه حتى هو شي حاجه، كنقولوا ليها بروندر كونجي، باش تنصرف مثلا كتقول ليه طلع في راسك، نهارك سعيد، ليله سعيده. واخا حنا المغاربه ما كنقولوش هادو بزاف، نشوفوا كيفاش غنقولهم بالفرنسيه. بالفرنسيه غادي تقول ليه برون بيان سوان دو توا، ولا غايقولها لك برون بيان سوان دو توا هي تهلا في راسك، رد البال لراسك. ولا فاش كنبغيو نكملوا واحد لا كونفرساسيون، واحد المحادثه، ولا صافي غنسلموا على شي وحده نمشيو فحالنا، تنقولوا ليه بون فان دو جورني. علاش وركت على بون؟ حيتاش راه لو مو فان راه هو فيمينين، اون فان، لا فان دو كيلكو شوز. هذاك الشيء علاش ما تنقولوش بون بي او ان، كنقولوا بون فان دو جورني اللي هي نهايه يوم سعيد. ولا كان الليل غادي نقولوا ليه، ولا نقولوا ليها مثلا بون سواغي، ليله سعيده. ولا الا كان قريب غينعس تنقولوا بون نوي، ليله طيبه ولا سعيده، لا ميم شوز. كاينين دوطخ اكسبرسيون اللي نقدروا ننهيو بهم لا ديسكوسيون، واللي هما مثلا الا كنا في المساء يعني لابريميدي تنقولوا بون ابريميدي. ولا مثلا الا كنا غادي نشوفوا لا بيرسون من هنا لشويه تنقولوا ليها ا توتا لور. ولا كنقولوها باختصار اتوت، يعني غادي نتلاقاو واحد شويه. ولا كنا غنتلاقاو واحد شويه ولكن بعيد، مثلا في الليل، حنا كنا في الصباح وكنهضروا على الليل، غادي نقولوا ا بلو تار. ولينا كنكتبوها مثلا بحال ا بلس. يمكن لينا نقولوا ا بيانتو، المعنى ديالها نتلاقاو زعما فرصه قادمه، ولا يعني ا بيانتو الى اللقاء. وهذيك بيانتو زعما راه قريبه، نتلاقاو زعما في القريب. داكوغ، ويقدر نقولوا ا ديمانش، مثلا انا عارفه هاد السيد ولا هاد السيده غنتلاقاو نهار الحد، غنقول لها ا ديمانش، او ريفوار ا ديمانش. سينو الا كنت هاد السيده ولا هاد السيد غادي نتلاقى به في الشهر الجاي، غنقول ليه او ريفوار او موا بروشان. ولا نقدر نقول الشهر بالضبط اللي علاش كنهضر، او موا دافريل. داكوغ، وحنا المسلمين غادي نقولوا بيان سور او موا دافريل ان شاء الله.
دونك كيبقى لينا مثلا حتى الناس اللي كنشوفوهم مره في العام بحال سفريان الا كيجيو، ولا في لا فامي الناس اللي كيعيشوا برا، فاش كيجي كتقول ليه لاني بروشين، فاش كتعرفوا غيمشي في حاله ما غاديش تشوفوا نتاويا، تتقول ليه لاني بروشين. Je pense qu'on a fait le tour des expressions qu'on peut utiliser et bien sûr ce cours-là complète le cours d'avant, il le complète. Donc ce que j'ai dit قلت بلي درنا لو تور، درنا على كاع العبارات اللي نقدروا نستعملوهم في المحادثات العاديه بحال هادو اللي كنكون اللي هي يوميه وكوتيديان. دونك الا محتاجين بغيتو تكومبليتيو وتكملوا هاد لا فيديو، رجعوا للفيديو رقم درس 2 غتلقاو فيه داكشي اللي هو بازيك، اللي هو ساهل وبسيط. هنا شي شويه اون ابروفوندي لي شوز، تعمقنا واحد شي شويه باش نطلعوا شويه لو نيفو. داكوغ. وكي قلت لكم خص ضروري ديروا مجهود، ما عليكم الا تقراو هاد لي زيكسبرسيون على الاقل 7 المرات وتعاودوا تكتبوهم وتحاولوا تحفظوهم، وديروا نتوما واحد لو كانفا ديالكم، واحد ليكزامبل ديالكم خاص بكم، واحد النموذج خاص بكم كيفاش نتوما كتهضروا مع الناس والعبارات اللي غتحتاجوا ليهم باش ما عمر ما تكونوا في واحد لا سيتوياسيون دو بلوك واقفين. عندكم شي سؤال، شي حاجه بغيتوني نشرحها لكم، مرحبا بكل فرح كتبوها لي في لي كومونتير. ما تنساوش لايك، اشتراك وتفعيل الجرس باش يوصلكم كل جديد، وعلاش لا تبارطاجيوها مع الناس اللي هما ضعاف في الفرنسيه وباغيين يحسنوا الكومونيكاسيون ديالهم بطريقه باش كيهضروا بالفرنسيه. ونتمنى لكم واحد الامسيه ولا يوم سعيد على حسب شنو كاين فين فاش الوقت فاش كتفرجوا فيا دابا. دونك جو في vous dire bonne fin de soirée, bonne fin de journée, bon après-midi, à vous de voir.